رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. फिर से पढ़े ऊंची आवाज से और एक एक हर्फ को क्लियरली पढ़े. ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. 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 إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. फिर से पढ़े इन्ना को इन्ना नहीं पढ़े. इन्ना बस इन्ना इन्ना बस. फिर से पढ़े. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم. آمنوا استجيبوا. फिर से या अय्युहा الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم.
إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه हमजा को आइन नहीं बनाए फिर से पढ़े بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون عليها يا إلي बोला إلي ई अब अलई नहीं पढ़ना ठीक है फिर से वअन्नहु इलैहि तुहशरून واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة फिर से واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة फिर से पढ़े सब ऊंची आवाज से واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة और लंबा करें واعلموا أن الله شديد العقاب شديد العقاب عيني है क्या है شديد العقاب फिर से वालमू واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخافوا
تخونوا الله والرسول لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से एक एक हर्फ को क्लियर करके واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة फिर से पढ़ें वालमू से وأن الله عنده أجر عظيم عنده أجر عظيم أجر رن नहीं पढ़ेंगे أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم يغفر يوني ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك फिर से पढ़ें वइज़ यमकुरू नहीं है यमकुरू जी औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूक यहाँ पे क्या है यक़्तुलूका पे यहाँ पर ज़बर है और युख़रिजूका में यहाँ पर ज़बर और पेश को मिक्स नहीं करें फिर से पढ़ें वइज़ أو يخرجوك
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم أو ائتنا بعذاب أليم फिर से पढ़ें फिर से وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين
ऊंची आवाज से। وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. فإنني فإن إن فإن फिर से فإن الله وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم. जिस तरह से फ़इन्न है इसी तरह से व इन हमजा को आइन नहीं बनाना। फिर से पढ़े व इन निअमल मौला व निअमन नसीर। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.